يبحث الكثيرون عن اسم أو فكرة برنامج رامز جلال رمضان لعام 2023 الذي اعتاد على مفاجأة جمهوره في كل عام. واعتاد الفنان رامز جلال على تقديم برنامج مقالب كل عام، والذي يعتبر من أشهر برنامج المقالب على مستوى العالم العربي. لهذا يبحث الجمهور باستمرار عن الجديد الذي يقدمه رامز مع اقتراب الشهر الفضيل. فماذا عن برنامج رامز جلال في رمضان لعام 2023 وما هو المتوقع تقديمه؟ هذا ما سنتعرف عليه في هذا الفيديو. السلام عليكم واهلا وسهلا بكم متابعين الكرام بهذا الفيديو. أعلن الفنان رامز جلال في لقاء له ضمن حفل جوي أويردز عن تحضير لبرنامجه المعتاد عن المقالب هذا العام، والتزم رامز التكتم عن فكرة البرنامج ولم يصرح عن أي تفاصيل خاصة بالبرنامج، واكتفى بتشويق جمهوره لانتظار برنامجه. واعتاد الجمهور العربي عامة على متابعة برنامج رامز جلال مع أول أيام شهر رمضان المبارك، حيث تعرض أول حلقاته عقب آذان المغرب على قنوات MBC. وبخصوص اسم البرنامج والفكرة هاي راح تعرفونها شيء اكيد قبل رمضان بيوم واحد، او مرات تنزل تسريبات قليلة تنتشر حول البرنامج، وان شاء الله نحن راح نذكرها لكم هاي التفاصيل في الفيديوهات الاخرى ان شاء الله على هاي القناة. وبخصوص اسم البرنامج والفكرة هاي راح تعرفونها قبل رمضان بيوم واحد، او مرات تنزل تسريبات قليلة تنتشر حول البرنامج، وإن شاء الله نحن راح نذكرها لكم في الفيديوهات القادمة إن شاء الله. ونحن هنا نصل إلى الختام، حبينا نوضح لكم هذا الفيديو بأن رامز جلال راح يكون متواجد من ضمن الموسم الرمضاني لعام 2023. وإحنا هنا نصل إلى الختام. لو عجبك الفيديو أتمنى من حضرتك تدعمنا باللايك والاشتراك للقناة وتفعيل زر التنبيهات حتى يصلك كل شيء جديد وحصري على القناة. أشوفكم إن شاء الله فيديوهات جديدة أخرى على القناة، والسلام عليكم.